السلام عليكم الإخوان والأخوات، نتمنوا تكونوا في صحة جيدة. لا نتوما لا الطويرات ديالكم. اليوم غنهضروا على واحد المكون ما كيقدموش الأغلبية ديال مربي الطيور ديالهم، سواء الكناري سواء الكوكتيل سواء الفيشر سواء الباجي. إذا الأغلبية ديال المربين غافلين على هذا المكون، مع العلم أنه عنده فوائد كثيرة على الطيور. المكون الإخوان هو الحصى أو الجريت، راه كيتباع عند الباعة ديال الطيور. كاين الغليظ ديال الحمام وكاين هذا الرقيق ديال الطيور المغردة وطيور الزينة. اذا اول حاجه نهضروا على المكونات اللي فيه. اذا المكونات اللي فيه كما كتشوفوا كاين هذاك الحصى الاحمر، هذاك راه كيذوب مع الماء، كديريه في الماء كيذوب يعني بحال الشكل ديال الطين. وعندنا حصى عادي، من الحصى اللي كيكون عادي، بالاضافه للصدفيات. الصدفيات اذا القشور ديال الحلزون او ديال البوزروق وديال هادو اللي كيكونوا في البحر، يكونوا غنيين بالكالسيوم. وكذلك هادو اللي كيبانوا لكم كحلين راه هو فاخر، اذا فحم نباتي. فحم نباتي تا هو راه عنده فوائد كثيره للطيور. نهضروا على الفوائد ديال الكريت الاخوان بالنسبه للطيور. من بين الفوائد اللي كيقدمها الكريت للطيور هو انه غني بالكالسيوم ومجموعه من المعادن الاخرى، الفوسفور كذلك والمغنيسيوم كذلك. وهاد المعادن راه مزيانه للطيور، وبالاخص انه مصدر كذلك للكالسيوم، يعني بحال عظم السيبيا. كما كتقدم عظم السيبيا للطيور ممكن تقدم ليهم كذلك الكريت، هو راه غني بالكالسيوم. اذا الاخوان اللي عندهم كيكون عندهم نقص في الكالسيوم عند الطيور يحاولوا يقدموا لهم حتى الكريت مع عظم السيبيا، وهكذا ما يحتاجش لشي محلول مركز ديال الكالسيوم ولا شي. اذا قلنا راه غني بالكالسيوم، اذا مزيان نقدموه للطيور. بالاضافه لذاك الحصى اللي كيكون في هاد الكريت، راه كيساعد الطيور على الهضم. اذا كيساعدهم باش يهضموا هذيك الحبوب اللي كياكلوها، اذا كيمشي للحوصله وكيساعدهم على الهضم. اذا كما كتلاحظوا الطيور اللي كتكون في الطبيعه راه كتغذى بوحدها على الحصى، اذا كتمشي تقلب على الحصى تاكلو باش كتعاون به الهضم. بالاضافه عندنا كذلك كما قلت لكم الفحم النباتي. الفحم النباتي الاخوان راه مزيان الطيور، خصوصا الطيور اللي عندها مثلا احمرار في البطن، اذا كيحيد الاحمرار في البطن الفحم النباتي. الاضافه انه كيمتص السموم اللي كتكون في الجسم ديال الطائر او في الامعاء ديال الطائر، في الامعاء ديال الطائر وحتى في المعده. اذا جميع السموم اللي كتكون في الطائر كيمتصها هذا الفحم النباتي. غير هو بالنسبه للكريت، لأن الإخوان مني نبغي نقدم شي دواء أو شي فيتامين للطيور نحاول نحيدو، حيتاش كيما كيمتص الفحم النباتي قلنا السموم من الجسم ديال الطائر، كيمتص كذلك الفيتامينات وكيمتص كذلك الأدوية. إذا مني نبغي نقدم مثلا شي فيتامينات للطيور نحيد الكريت ونقدم لهم الفيتامينات، ومن نسالي من تقديم فيتامينات هذيك الساعة نعاود نرد ليهم الكريت. نفس الشيء مني نبغي ندير شي دواء نقدمو للطيور كذلك نحيد الكريت ونقدم ليهم داك الدواء اللي باغي نقدم ليهم، ومني نسالي من الدواء ديالي نعاود نعطيهم هذيك الساعة الكريت. بالنسبة للكيفية ديال الوضع الجريد للطيور، راه كنحطو في وكالة بوحدو وكنخليه عندهم العام كامل الإخوان. ملي كيبان ليا راه مبقاش فيه الفحم بزاف نحاول نبدلو باش نعطيهم مكون آخر اللي كيكون فيه الفحم نباتي، حيتاش الفحم كما قلنا راه كيمتص السموم من الطيور. وبطبيعة الحال السموم راه ولات موجودة الإخوان. إذا ملي كتقدم الطيور غير الخضر مثلا، الخضر راه كتكون فيها مبيدات، يعني كتكون فيها سموم، يعني ضروري خاصنا نقدموا لهم الكريت باش يمتص هذيك السموم اللي كتكون في الطائر في الجسم ديال الطائر. اذا الاخوان والاخوات كان هذا هو موضوع اليوم اللي كيغفل عليه مجموعه من المربين. اذا ما كيقدموش الكريت الطيور تاعهم، كيقول لك علاش غنقدم لهم الكريت. وكاين اللي كيقدموا مثلا غير الكناري، كيقول لك الكناري راه ما كيطحنش الحبوب عاد كياكلها، هذاك الشيء علاش كيقدموا ليهم الكريت. وبالنسبه للباجي والفيشر والكوكتيل ما كيقدموش ليهم نهائي، في حين انه خاص يتقدم جميع الطيور، خصوصا انه فيه قلنا الفحم النباتي وفيه هذيك الصدفيات اللي غنيه بالكالسيوم، والفحم النباتي اللي كيمتص السموم من الجسم ديال الطائر. اذا الاخوان واخوات نتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس،
وديروا واحد لايك باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. تحياتي.